السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كي دايرين مع الصحه؟ كلشي مزيان؟ السيدة كانت لقيتها بغات طيب هذا الحوت هذا وما بغاش تشاركوا معاكم. دابا راه حبستها بزز باش تشاركوا معاكم. تقول لي شنو غديري فيه؟ شنو غديري فيه؟ السلام عليكم بعدا خواتاتي خوتي. اليوم راه كندير الغدا، عجبني هذا الحوت هذا جبتو، غنديرو الكاميله كما كنقولوا. واش بغيتي تشاركي معاهم؟ ماشي شي حاجة اللي غادي شي حاجة مهم. واه يعني عادي. المهم معدنوس، الثومه، شوية ديال الزعتر، شوية ديال الملحه، الزيت، فلفله حمراء، مطيشه. صافي. اش كيقول لك في المغرب؟ اللي كنعرف الروبيو. الروبيو. ما نعرف الروبيو، ما بقيتش عارف. دابا غادي نقطع. انا ما بغيتش نشارك ما حيت ماشي شي حاجة. ماشي شي حاجة importante. مهم. اوكي. ما خلاتنيش حتى توجدت. عادي، اي واحد كيطيب، اي واحد كتكون عنده كوزينه مقلوبة بحالنا. المهم شعلت البوطه على هاد الكاميله هادي. غادي ندير اولى مقلة، غادي ندير شوية ديال الزيت هكا. يعني طيبي كاميله ماشي غنطيبو كاميله كيجي زوين. انا القليه ما كنقليش الحوت او الفران. شنو هو ريجيم؟ ماشي ريجيم، القليه ماشي صح. انا ما كان ولكن شي مرة ما كليتي القلي ماشي شي مرة ماشي ديما. مزيان. واش ما بغيتيش تخليني نسجل؟ ما اش غتسجلي هذاك الحوت هذا تا هو تسجليه. عادي عادي، قبلوا علينا. اش انا كنحمل نسجل والله. ايوا المهم الفلفله هي اللي كتاكل الفلفله، انا ما كنبغيش بزاف. مطيشه هي قطعتها، غادي نديرها. شعلتي البوطه ولا لا؟ البوطه شاعله. كمل المطيشه، هو كيجي زوين والله. انت غتاكلي تيب واكله تيب. ولكن مع من ما شاركنا معاهم، غنشاركو معاهم اي حاجة. تعمل البراد ديالتي غنشاركو معاهم عادي. شاركي مع المشاهدين الا قبلوا. ايوا مرحبا. لا قبلوا. ايه بامبي. صافي دابا غادي ندير هاد الربيع والثومه ومطيشه. العطريه ما غنديرهاش، ما كايناش العطريه. زيدي في البوطه باش دغيا نتوضا. غادي خدامه. خاصني نتغدى مع الوقت. والبنات وغادي نشارك معاكم واحد يعني وصفه شوربة ما نعرف شنو هي سميتها ديال البصله، انا دايراها شتي. علاش مزيانه البصله؟ البصله مزيانه. وجدتو كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي زوين بزاف والله. الا تجربوه راه كيجي رائع، كيجي بنين. درت عليه الحامض ما وريتوش لكم، وورقة سيدنا موسى، ودرت شوية ديال الابزار. هذا هو اللي كاين، كيجي بنين بزاف. كنتمنىكم تجربوه راه كيجي زوين بزاف. الشوربة ديال البصله هي هذه، ها هي طحنتها. اللون ديالها ما غيعجبكمش، ولكن نتوما ديروا البصله البيضاء، البصله ديك الصفراء. وهادشي اللي كاين. دابا شربت منها وغادا ناكل دابا الحوت اللي طيبت، وبالصحه والراحة، وبقاو معانا. شنو غديري؟ غندير funghi. العشاء. العشاء. المهم في الغدا شاركنا معكم الحوت. اليوم نشوف ال funghi اش غتخرج منه. غتخرج منه هو عندي funghi. اش كيقولوا ليه champignons. شنو عندك هنا؟ الربيع. عندي الربيع، عندي الثومه، شوية ديال الملحة وشوية ديال الزيت وشوية ديال العصير ديال الحامض، نعصر فيه الحامض. ال funghi زوين كيعجبني انا. صافي المهم غادي نديرو غير في المقله. اللي بغى يديرو مع les pâtes ومع ال panna، اللي بغى يديرو مع الدجاج، الصدر ديال الدجاج وال panna، كل واحد وشنو كيفاش كياكل. اييه. مع شريت بزاف وغادي يبقى يخسر ليا، قلت اللهم. غنحيدو هذا هنا. هذا هو الوقت ديال الفونكي، كيمشيو يلقطوه من كيصيدوه يلقطوه صافي كيبيعوه يعني fresco. ما ايوا هذا هو اللي كاين. غادي نشارك معكم العشاء فيه الجوع صراحة. وهانتي جنوب خضر وتسناي راه دغيا خصو هو دابا الغسيل اللي فيه شوية، خصك تغسلي شوية بشوية لان كيتهرس. دابا غنقي هذوك الجلول اللحوم هذوك، هاد اللحيم ماشي كيقطعوهم كيطيبوهم ما فوق قاصحين. شتيهم شوف كي دايرين شارف يا قولبوك. شتي شارف شنو قولبوني هذا صاحبتي راه يلاه مقطعينو بعدا. واه هو مقطعينو شارف. ايوا ما نعرف الساعة تهرسي عاد مول عاد جيب. انا راه غناخذ غير هاد. شوفي كي داير، شمي الريحة ديالو كي دايرة. كنشم ريحه التراب. ريم شميتيش ريحته؟ كاين الريحة كيجي مع السكالوبين ديال الدجاج، ديال الصدر ديال الدجاج، يجي زوين والله. veramente veramente. هانتي غنحيد ليها هادشي وصافي نخليك تنقي. يلا صافي طيبي هادو نوريك. ايوا هانتي دابا غسلت ال funghi، شعلت البوطه، غندير الزيت. طيب دار الزيت عايشه. صافي غنبدا نقطع في ال funghi. دير اي تقطاع طويلة كيما قطعتيه ماشي مشكل، تقطاع عشوائي. مالا كاستي ولا تجيبي شوية ماشي بزاف كيتعطش. صافي دابا غادي نبدا نديرو كاملة الطنجره. وكيبغي الغسيل، كيبغي الخاطر باش تغسليه مزيان على حساب التراب، على حساب كيجي على هذا الشكل هذا. كيجي زوين بزاف. كنتمنىكم تجربوه، راه كيجي زوين بزاف. وبالصحه والراحة. السلام عليكم.